ومن بعد ما سالينا لو كور d'équilibre d'un corps soumis à deux forces غادي ندوزو لواحد لا سيري ديكزارسيس اللي غادي نشوفو فيها دي زيكزارسيس اللي غنطبقو فيهم لي ريلاسيون اللي شفنا. اذا في هاد لا سيري اختاريت لكم 5 اكزارسيس 3 exercices في لا بارتي الاولى ديال لا طونسيون دان روسور اي 2 exercices في لا بوسي d'Archimède. اذا في هذا الفيديو غادي نشوفوا هاد لي 3 exercices الاولين، وباش ما يجيش الفيديو طويل غندير فيديو اخر اللي غادي نشرح لكم فيهم هاد لي 2 exercices اللي بقاو في لا بوسي d'Archimède. Exercice 1. Si un ressort a une rudeur de 2 newtons par centimètre, quelle force devrons-nous appliquer sur celui-ci pour l'étirer de 8 cm? يعني هنا عندي un ressort اللي كيكون عنده في الاول longueur à vide L0، يعني فاش كنطبق عليه واحد لا فورس هاد لي سبيغ ديالو بطبيعه الحال ما كيبقاوش بحال هكا مزيرين، يعني كنطبق عليه واحد لا فورس وكيتبدل لا فورم ديال هاد اللفات لي سبيغ، وبالتالي هنايا pour l'étirer de 8 cm، c'est-à-dire هاد l'allongement ديالو تكون هي 8 cm. نطلبوا منا نحسبوا هاد لا فورس. اذا هاد لا فورس est égale هاد la tension du ressort، وحنا كنعرفوا la tension du ressort est égale la raideur ou la constante du raideur fois delta L. اذا هنايا غادي نعوض، عندي ك عطاوني سي 2 نيوتن بار سنتيمتر فوا دلتا ال سي 8 سنتيمتر. الا لاحظتوا هنايا راه ما حولناش للمتر، علاش؟ لان هنايا راه غادي نختزلو، بالتالي ماشي ضروري نحولو للمتر. المشكل هي الا كانت هذه بالمتر وهذه بسنتيمتر ولا العكس، تما ضروري غادي نحولو لواحد الوحده اللي هي مشتركه. اما هنايا عندي سنتيمتر سنتيمتر، اذا لا داعي انني نحول سي 2 فوا 8 سي 16 نيوتن. لان باش يكون عنده واحد لا لونجمون دو 8 سنتيمتر خصني نطبق عليه 16 نيوتن. اذا كاينه هذه الطريقه، كاينه طريقه اخرى ان عندي لا غيدور ك est égal 2 نيوتن بار سنتيمتر. اذا شنو كتعني هاد 2 نيوتن بار سنتيمتر؟ يعني باش يكون لا لونجمون ديالو 1 سنتيمتر، شنو هي لا فورس اللي خصني نطبق عليه؟ يعني خصني نطبق عليه 2 نيوتن، يعني كل 2 نيوتن راه لا لونجمون ديالو كتكون 1 سنتيمتر. هذا شنو كيتعني هاد الكتابه؟ وبالتالي باش تكون لا لونجمون ديالو 8 سنتيمتر خصني نحسب هاد لا فورس اللي خصني نطبق. يعني كندير هنايا تو سامبلومون داك القاعده الثلاثيه، يعني F est égal 8 cm fois 2 newton divisé par 1 cm. إذن c'est 16 نيوتن. إذن هنايا عطيتكم هاد الطريقة غير باش نفهمو شنو كتعني هاد الكتابة ديال 2 نيوتن بار سنتيمتر. يعني كل 1 سنتيمتر، كل ألونجمون دو 1 سنتيمتر خصني نطبق واحد لا فورس دو 2 نيوتن. Exercice 2. Un ressort à une longueur à vide L0 est égal 10 cm. Quand on accroche à son extrémité un corps de masse M est égal 140 g, sa longueur elle est égale 14 cm. On prendra G, on a la valeur de G, de l'intensité de pesanteur. 1. Faire un schéma de la situation. يعني في هاد الشيما غادي نرسمو الغوسور، شحال لونغور افيد، شحال كيولي فاش كنعلقو فيه واحد الجسم اكسترا. اذا هنايا رسمت لكم هاد لو غوسور كيكون عنده بطبيعه الحال لا لونغور L0، يعني قبل ما نعلقو فيه حتى الجسم بطبيعه الحال فاش غادي نعلقو فيه الجسم غادي يتبدل لا لونغور ديالو، غادي يتزاد. وهاد القيمه هذه هنايا دلتا ال سي لا لونجمون، يعني بشحال تزاد طول ديال هاد لو غوسور. وبطبيعه الحال الا بغينا نزيدو هنايا L0 est égal 10 cm، هنايا L est égal 14 cm. De faire le bilan des forces appliquées sur le corps. اذا le corps est soumis à deux forces، كاين le poids وكاين هاد لو غوسور، يعني لو غوسور كيطبق على هاد لو كور
واحد لا فورس اللي كنسميوها لا طونسيون دو روسور. اذا كاين لو بوا دو كور اذا اللي كنرمزو ليه بي، وكاين تي اللي هي la tension du ressort. 3. Établir une relation entre ces forces. Donc, le corps est en équilibre. Alors, شفنا فاش كيكون l'équilibre, la somme des forces est égale au vecteur nul. وبالتالي P plus T est égal au vecteur nul. Donc, la relation, نقدر ندير P est égal moins T. بالتالي انا كنعرف بان هاد لا ريلاسيون كتعطيني بان هاد لي دو فورس عندهم ميم سون ميم ديريكسيون ميم انتنسيتي و دو سونس اوبوزي. 4. déterminer la raideur du ressort K. اذا غادي نحسبوا لا raideur K. دائما غادي نشوفوا à l'équilibre. في l'équilibre عندي P l'intensité de P est égale à l'intensité de T. وبالتالي غادي نعوض دابا كل حاجه بالقيمه ديالها. عندي بي هي ان فوا جي و تي هي ك فوا دلتا ال. بالتالي بغيت انا ك سي ان فوا جي ديفيزي بار دلتا ال. هاد دلتا ال انا ما عطاوهاليش في ليكزارسيس، ولكن عطاوني لا لونغور ا فيد و لونغور فينال، و دلتا ال سي لا لونغور فينال موان لونغور ا فيد. غير هنايا دابا عندي جميع يعني نعوض. باش نعوض هنا خصني نرد البال لي زونيتي، يعني نحول كلشي لي زونيتي انترناسيونال. عندي لا ماس بالغرام نحولها لكيلوغرام، عندي لون داك لا لونغور بسنتيمتر نحولو للمتر ونعوض. اذا هنايا سي 0.14 سي لا ماس، نضربها في الجي ديفيزي بار ال موان ال 0. بعد ما حولتهم للمتر غادي نختزل بلي زونيتي وغادي تبقى لي كا بالنيوتن. غتبقى كا بالنيوتن بار متر سي 34.3 نيوتن بار متر. اذا نعاودو نحسبو شوفوا واش غادي تلقاو هاد القيمه. 5. Déterminer la longueur L' du ressort quand on y accroche une masse M' est égale 320 غرام. يعني غادي نحيد هاد لا ماس اللي هي 140 غرام وغادي نعاود نعلق في هاد لو رسور واحد لا ماس اللي هي 320 غرام، يعني اللي لا ماس ديالها كبر من لا ماس الاولى. اذا شنو طالبين منا؟ ان نحسبوا هاد المره لا لونغور. اذا بويسك هنايا هاد حيدنا هاد لا ماس اللي هي صغيره وبدلناها بواحد لا ماس اللي هي اكثر منها، يعني هاد لا لونغور هذا غادي يتزاد، هذا غادي نسميوه ال بريم. يعني شنو اللي كيتبدل هنايا؟ هاد كاو ال زيرو ما كيتبدلوش. علاش؟ هاد لي غروندور ما كيتبدلوش حيت ما بدلناش لو غوسور. اذا حنا شنو بدلنا غير هاد لو كور بواحد لا ماس، بواحد لو كور اخر اللي لا ماس ديالو كبيره. بالتالي غادي تبدل لا ماس اللي عطيناها ام بريم، وبالتالي غادي تبدل حتى هاد لا لونغور ديال لو غوسور اللي غادي نسميوه في هاد الحاله ال بريم. اذا باش نعرفوا هاد لا فالور دو ال بريم دائما كنطبقوا لي كونديسيون ديكيليبر. اذا عندي هنايا تي بريم يعني لو طونسيون ديال لو غوسور في الحاله الثانيه، يعني فاش علقنا فيه الجسم الثاني اتغال بي بريم. اذا انا كنعوض، اذا تي بريم سي كا فوا دلتا ال بريم بويسك لا لونغور فينال تبدل، يعني لا لونجمون غادي يتبدل. ام بري est égal ام بريم فوا جي، وكنجبدو هاد لا لونجمون هذا يعني باش تزاد، يعني هاد القيمه ديال لا لونغور اللي تزاد وكنحسبوها اللي غادي تعطينا تقريبا 0.09 متر اللي هي 9 سنتيمتر. اذا مازال ما حسبنا حنا هاد لا لونغور هذا كامل، اذا حسبنا حنا غير دلتا ال يعني لا لونجمون. وبالتالي باش نحسب هاد لا لونغور فينال، اذا كنعرف بان دلتا ال لا لونجمون ايت ايغال ال بريم موان ال زيرو، لا لونغور فينال موان لا لونغور ا فيد ولا لا لونغور انيسيال، ونجبد ال بريم ايت ايغال دلتا ال بلس، هادي راه الداله جهه بلس ال زيرو. اذا عندي ال زيرو قلنا ما كيتبدلش، وكنحسبوا ال بريم سي 19 سنتيمتر. اذا هنا الا لاحظت بان هاد لا ماس كبرات، وبالتالي حتى هاد لونغور فينال راه خصو يكبر، راه كان 14 سنتيمتر وبالتالي ولا 19 سنتيمتر. يعني كون عطاتني شي قيمه اللي صغر من 14 سنتيمتر نعرف راه درت شي غلط.
لان فاش كتكبر لا ماس راه ضروري راه حتى هاد لا لونغور فينال حتى هو القيمه ديالو راه غادي تزاد. Exercice 3. On accroche une masse de 1000 grammes à un ressort dont l'allongement est delta L est égal à 500 mm. Calculer la raideur de ce ressort عطاونا la valeur de G. إذن هنايا ديما ندير الشيما قدامي باش نفهم. هنايا عندي لو رسور بطبيعة الحال عنده لونغور افيد L0 وفاش كان نعلق فيه واحد اون ماس ولا ان كور دو ماس ام يعني بطبيعة الحال غادي تبدل هاد لا لونغور غادي يولي لا لونغور فينال وهذه هي النسبه باش تبدل سي دلتا ال سي لا لونجمون. اذا هنايا عطاوني نحسب لا غيدور. اذا لا غيدور عندي العلاقه ما بين لا تونسيون دو رسور و لا غيدور سي ك فوا دلتا ال، ولكن انا هنايا ما عنديش هاد لانتونسيتي دو هاد لا فورس هادي، وبالتالي يعني خصني علاقه اخرى. إذن غادي نمشي نيشان ليكيليبر. إذا ليكيليبر هاد لا ماس يعني هاد لي فورس ابليكي سور لا ماس est égal 0 وبالتالي تي est égal بي لأن عندي لو بوا وعندي لا تونسيون ديال لو رسور. إذا تي est égal بي نعوض دابا تي هي ك فوا دلتا ال و بي هي ام فوا جي. يعني بالتالي انا عندي لا ماس وعندي لانتونسيتي دو بوزونتور. اذا كنجبد لا غيدور ك est égal m فوا جي ديفيزي بار دلتا ال. اذا هنايا كنعوض ام غير رد البال هنايا لي زونيتي ام سي 1000 غرام سي 1 كيلوغرام، جي سي 10 نيوتن بار كيلوغرام، وهنايا دلتا ال سي 500 ملم سي 0.5 متر. وبالتالي هنايا لونيتي دو كا غادي تكون هي الكيلوغرام بار لو متر لان لو نيوتن بار متر. اذا هنايا سي ديفيزي بار 0.5 سي 20 نيوتن بار متر. هذه هي لا كونستانت دو raideur. On suspend une autre masse à ce ressort et on lie un allongement de 750 mm. Quelle est la valeur de cette masse? إذا كنبدلو هاد لا ماس هادي بواحد لا ماس أخرى بطبيعة الحال غادي تبدل لالونجمون اللي كان 500 ملم ولا 750 ملم. إذا كنشوفو هاد لالونجمون لا فالور ديالو ارتفعت وبالتالي راه خصني نلقى حتى هاد لا ماس هاد لا فالور ديال لا ماس اللي خصني نلقاها حتى هي خصها تكون كبيرة من 1000 غرام. اذا هنايا دائما كنطبقوا داك لي كونديسيون ديكيليبر. اذا هنا عندي تي بريم، اذا بدلت لا ماس غادي تبدل هاد لالونجمون وبالتالي هادي نرمز لها تي بريم غيتبدل حتى لا طونسيون دو رسور. تي بريم ايت ايغال بي بريم لان تبدلات لي لا ماس. اذا كنعوض هادشي راه في ليكيليبر ديال هاد لا ماس سي كا فوا دلتا ال بريم. بطبيعه الحال كا ما غاديش تبدل، هاد لا غيدور ما غاديش يتبدل حيت ما بدلناش لو رسور ايت ايغال ام بريم فوا جي. اذا نجبد من هاد العلاقه ام بريم لا ماس جديده ام بريم ايت ايغال كا فوا دلتا ال بريم ديفيزي بار جي. اذا ام بريم كا راه لقيناها سي 20 فوا دلتا ال بريم سي 750 اللي هي 0.75 متر ديفيزي بار جي سي 10. اذا هنايا غادي تعطيني هنا راه خصها تبان لكم بلا كالكول 20 sur 10 سي 2 fois 0.75 سي 1.5 كيلوغرام. هذه هي لا ماس جديده يعني اللي علقناها في هذا لو رسور.